عم كز اسناني كثير، معقول انه البوتوكس يساعدني؟ البوتوكس بالعاده فينا نحقنه بجو لاين بعضل بنسميه ماسيتر ماسل، من وراها بخفف التنشن بهالعضل، بخفف الكز على الاسنان، وكمان على الفتره الطويله بخفف ريسك انه يتكسروا اسنان. واذا عندك وجع راس كمان it helps وبيساعدك اذا هيدا هو السبب تبع الوجع الراس تبعك. هلا في ناس كمان بنضطر انه نحط لهم بوتوكس بشيء اسمه temporalis muscle يلي هو بكون هون. مهم تعرفي انه بس نحط بوتوكس بالماسيتر ماسل رح يرفع وجهك من تحت ورح يصير مور في شيب مع الوقت. For more beauty and joy follow Dr. Roy.